الناس اللي كيقولوا لي رجع في حالك للمغرب، نتوما ما حاسينش بيا. هنا كنحس بالامان، ما كاينينش البراهش اللي بقاو عليا بالبوطيات والخبز كارم. الخوت اللي بغى يجي للغربه يجيب معاه اللغه. انا هنا كنهضر معاهم غير بالاشاره، ولكن كنسلك روحي. dédicace الكلاب عشراني في زاكوره. فينا الخوت؟ كلشي كيقول لي كيفاش درتي تقنعتي ديك البنت تداتك معاها لبريطانيا. كونوا هانين، الفيديو الجاي نشرح لكم كلشي. سلام الخوت، معكم كلب زاكورا. شكرا على الميساجات ديالكم الزوينين. انا ربي خير، عايش مبرع هنا، كنسلم عليكم كاملين. سلام الخوت، انا دابا في لندن، وهادشي اللي ورايا وادير بزاف. الاخوان اللي قالوا لي علاش خليتي المغرب، واش الاخوان بغيتوني نبقى نتقرفص؟ هذاك بوخنشه زاد فيه الدجاج، ما بقاوش الناس كيشريو لينا الرجلين.